من أكثر الأسئلة اللي جتني الفترة الماضية هي عن أدوية الكحة. طبعا كلكم عارفين حاليا موسم زكمة، وفي كحة بعد الزكمة، والأطفال يكحون كثير، وهذا شيء مزعج للآباء. لكن أدوية الكحة خطيرة جدا جدا ولا تصلح للأطفال أصلا. ما في أي جهة صحية صرحت إنها مناسبة وآمنة للأطفال أقل من 18 سنة. ما نعطيها أي شخص أقل من 18 سنة نهائيا. فأدوية الكحة ما تصلح. يعني طفلك يكح، ترى هذا شيء من ربي عشان يطرد البلغم والفيروس. ممكن تستمر الكحة لين شهر بعد الزكمة عادي جدا. أهم شيء أدوية الكحة خطيرة، وللأسف تصرف في الصيدليات لحد الآن، ومكتوب عليها بعضها مكتوب عليها للأطفال، وهذا شيء غير صحيح. المفروض أنها تسحب من الصيدليات. ما في